السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا، يا رب دايما تكونوا بخير. الفن المغربي من أجمل الفن في الوطن العربي، لأنه فن متنوع ومختلف ومنتشر عبر العالم، وألوانه عديدة ومتنوعة، وكل منطقة في المغرب تتميز بطابعها الموسيقي الخاص بها، مثل الفن الراي والأمازيغي والشعبي والصحراوي، ويجدون الغناء باللغة الأسبانية والفرنسية. هنسمع مع بعض رائعة من روائع الفن المغربي الجميل. اتفضلوا معايا نتابع الفيديو. الله بجد يا جماعة على روائع الفن المغربي، فن جميل جدا يا جماعة. وكمان المفروض الواحد يتطلع أكتر على الثقافات والفنون المختلفة في جميع الدول ويعرف أكتر. بجد الأغنية أكتر من رائعة. نكمل مع بعض الفيديو، لكن ما تنسونيش يا جماعة بلايك، ولو لسه ما اشتركتوش في القناة شرفني جدا انضمامكم معايا في القناة. نكمل الفيديو. الوطن طبعا يا جماعة غالي على قلوب كل الناس. أنا من سماع الأغنية طبعا وتركيزي في الكلمات عرفت جدا إن الأغنية بتتكلم عن حب الوطن، ويا ريت برضه توضحوا لي في الكومنتات كلامي صح ولا لأ، لأن حب الوطن يا جماعة حب جميل جدا. وكمان ما بيحسش بحب الوطن يا جماعة غير الناس المغتربة. الناس المغتربة واشتياقهم لوطنهم بيبقى عندهم اشتياق رهيب جدا ورجوعهم للوطن، ففعلا بيحسوا بالغربة وبيحسوا فعلا باشتياق الوطن. حب الوطن يا جماعة ما يتوصفش وما يتعوضش. هنكمل الفيديو وهستنى آرائكم طبعا، تقولوا لي الأغنية دي بتعبر عن إيه فعلا، عن حب الوطن زي ما أنا فاهمة ولا حاجة تانية، لأن طبعا أنا عندي حب استطلاع جدا إن أنا أتعلم وأسمع الفنون المختلفة. نكمل الفيديو. طبعا يا جماعة الأغنية جميلة جدا وأدائهم جميل جدا في الأغنية، وفعلا الأغنية معبرة، ودايما دولة المغرب بتطلع طبعا عمالقة في جميع المجالات. هنكمل مع بعض الفيديو يا جماعة، ومستنية طبعا آرائكم في الكومنتات.
mesdames et messieurs, tous les finalistes de la وبكده يا جماعة وصلنا لنهاية فيديو النهاردة، ودي كانت رائعة من روائع الفن المغربي الجميل. يا رب يكون الفيديو عجبكم. أشوفكم على خير بإذن الله في فيديوهات جديدة. مع ألف سلامة لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.